مرحبا. بعرف اني تأخرت كثير على القناة، بس كان سبب التأخر انه كان في عندي بحث علمي لمادة العلوم. هذا البحث اعطاني فكرة جديدة انه اعملكم سلسلة جديدة بالقناة، لانه اخر فيديو نزلته كان ما فيه كثير مشاهدات وفيديو واشياء مفيدة، فهذا الفيديو اكيد رح يدعم القناة. برأيكم من شو كان مصنوع العالم اللي كنا فيه؟ انتبهتوا على الكلمة اللي حطيتها؟ الموضوع اللي راح احكي فيه هو بيحكي عن الذرة والفراغ. هو راح يكون سلسلة حلقات. أول حلقة راح أحكي فيها عن أول فكرة عن الذرة. أكيد كلكم سمعتوا عن كلمة الذرة وإنه هذا العالم كله مصنوع من الذرات. كيف تتخيلوا شكل الذرة؟ قبل ما نحكي أكثر شكل قريب للذرة من هذه الأشكال، خلونا نحكي بسرعة ما هي الذرة. الذرة هي أصغر جزء في بناء العنصر. الحديد مثلا عنصر، وأصغر جزء في عنصر الحديد هو ذرات الحديد. مثل لما نحكي أصغر جزء في بناء المنزل هو عنصر الطوب. جواب سؤالنا الأولاني: أنو أقرب شكل للذرة؟ الشكل الأبيض بالأسفل هو الجواب الصحيح، لأنه فيها سحابة إلكترونات تدور حول النواة. راح نحكي هلأ عن أول فكرة عن الذرة بالتاريخ. قبل 2400 سنة كان في حضارة كبيرة في اليونان. اليونان كانت بلد مليانة فلاسفة. الفلاسفة باليونان كانوا يشبهون العلماء بزماننا. كانوا يتحدثون عن الطبيعة والرياضيات والكون كله. كانوا دائما يفكروا بأسئلة صعبة. كان من بين الفلاسفة اللي بيسألوا أسئلة صعبة وبيحاولوا يجاوبوا عليها واحد اسمه ديمقريطس. ديمقريطس هو أول شخص تكلم عن الذرة. الفلاسفة كانوا يحكوا إنه إذا جبنا عصا وقسمناها نصفين، بعدين أخذنا النصف وقسمناه نصفين وضلينا نعمل هيك، حكوا راح نستمر في تقسيم الأنصاف إلى ما لا نهاية. حكوا لو جربنا نكسر الأحجار راح نقدر دائما نقسمها إلى ما لا نهاية. ديمقريطس بعكسهم كان يقول ديمقريطس راح نضلنا نقسم إلى شيء صغير جدا لا يمكن قسمه. سماها أتوموس. متذكرين أول كلمة سألتكم عنها بالفيديو؟ كانت أتوموس، معناها باليوناني يعني إشي ما بنسم. هو أصل كلمة آتوم اللي بنعرفها اليوم بالإنجليزية. كيف خطر ببال ديمقريطس هيك يفكر؟ يمكن ولا حد بعرف، بس أنا حابب أشارككم بالفكرة تبعتي. إذا فكرتي ما عجبتكم اكتبوا لي بالتعليقات فكرتكم. أنا بقول إنه الفكرة يمكن مأخوذة من زينو الإيلي. زينو عاش في وقت ديمقريطس، بس كان زينو أكبر من ديمقريطس بحوالي 30 سنة. زينو كان عنده فكرة غريبة كتير. مرة زينو فتح باب الدار وطلع على باب الحديقة. حكى كيف راح أوصل باب الحديقة إذا كل مرة مشيت نص الطريق. خليني أوضح أكتر. تخيل إنه زينو هو لابس طاقية الصفراء اللي بالملعب ولازم يوصل لخط النهاية، بس فكرته هي إنه لازم كل مرة يمشي نصف الطريق لخط النهاية. إذا بتلاحظوا كل ما نمشي نصف المسافة اللي بتضل تقصر، بتضل تقصر تقصر تقصر، بس عمرنا ما بنوصل، مع إنه إحنا بنوصل، وهذا الإشي بحير كتير. زينو ما كان عنده تفسير لهذا الإشي. يمكن هون ديمقريطس هو عرف إنه اللانهاية ما بتحل المشكلة. ديمقريطس فكر زي زينو، بس ديمقريطس فكر بالأشياء مش بالحركة. ديمقريطس حكى إنه الأشياء لما تنقسم راح يضل منها أشياء ما بتنقسم، واللي هي الذرات. هلا بدنا نحكي كيف ديمقريطس يتخيل الذرات وشو نموذج ديمقريطس للذرة. أولا أصغر شيء بالمادة هو أوتوموس، يعني إشي ما بنقسم. ثانيا أتوموس اللي هي الذرة،
هي إشي صغير وصلب، وكل الذرات مصنوعين من نفس الإشي، لكن بتختلف بالشكل والحجم. ثالثا، في بالطبيعة إلى ما لا نهاية من الذرات، وهدول الذرات بتحركوا بشكل مستمر. ممكن هدول الذرات يتركبوا مع بعض ويعملوا إشي جديد. كانت هذه فكرة ديمقريطس. بس للأسف فلاسفة اليونان حكوا إنه هذا الكلام مش منطقي. وكانت أكثر أفكار فلاسفة اليونان بتحكي إنه أصل المادة هو الماء والهواء والتراب والنار. واختفت فكرة الذرة تبع ديمقريطس لحد سنة 1800 لما أجا العالم جون دالتون اللي حط نظرية علمية عن الذرة، وراح نحكي عنه أكثر المرة الجاي. اتذكر إن ديمقريطس ما حكى كل إشي صح، بس فكرته إنه الأشياء مصنوعة من الذرات كانت فكرة رائعة. وفي الحلقات القادمة راح تشوفوا قد إيه ديمقريطس كان قريب من اكتشافات العلماء عن الذرة. عشان هيك حبيت بأول حلقة عن الذرة أحكي عنه. أخيرا، إذا كان هذا الموضوع حلو تنسوش تحطوا لايك، واعمل رجاء سبسكرايب حتى تشوفوا الحلقة التانية. سلام.